هلو، أم نورة ليان، إحدى مدربات فريق محو الأمية باللغة الإنجليزية. بفيديو اليوم رح نحكي عن homophones. Homophone means words that sound the same but have different meanings and spellings. يعني كلمات إلها نفس اللفظ ولكن معناها بيختلف. Let's see an example. The word sea. Sea كاسم معناها بحر وكفعل معناها يرى. I can see you. We sail on the sea. Another example, the word write. Write as a noun means صحيح and as a verb means يكتب. The word sun. كلمة sun. Sun معناها ابن و sun تعني شمس. The word ant. Ant تعني نملة وأيضا تعني خالة أو عمة. يعني التنتين إنهم نفس اللفظ لكن كتابتهم ومعناهم بيختلف. The word flower. Flower بمعنى ورود وflower بمعنى طحين. The word male. Male بتيجي بمعنى ذكر أو بمعنى بريد. And now your turn. هلأ دوركم. حاولوا تبحثوا عن الكلمات اللي إلها نفس اللفظ لكن معناها بيختلف.